يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، نحن في شهر شعبان. عندما تقول نيابة شعبان والله ينالنا كرمضان في اللفيت يتلقوا ننقد رمضان لما قبل ስራዎች ያስፈልጋሉ። ሰዎች ገብስ ያስፈጫሉ፣ ቤታቸውን ይጠርጋሉ፣ ምንጣፍ ያጥባሉ። ሐላል ችግር የለም፣ ይሄ ሙባህ ነገር ነው። ነገር ግን ትልቁ ነገር ረመዳንን የምንቀበልበት ይሄን ትልቁን እንግዳ ስራዎች አሉ። በይነ የደይ ረመዳን ከረመዳን ፊት ለፊት መስራት ያለብን ነገሮች አሉ። በምን መልኩ ነው? كيف نستقبل رمضان بيان الأمور التي يستقبل بها رمضان በምን አይነት መቀበል እንዳለብን የሚያበራራ የሆነ አርእስት ነው። የኛ አርእስት ማለት ነው። قال رحمه الله መጀመሪያው ረመዳን የምንቀበልባቸው ተግባሮች ترك الأعمال التي تنقص الحسنات كالمظالم ስራዎችን መተው። እነዛ ስራዎች መልካም ስራችን የሚቀንሱ የሚሸረሽሩ የሚያጠፉ ስራዎችን መተው አለብን። كالمظالم በደል ظلم መራቅ አለብን። ظلم መራቅ አለብን። ሰዎችን በክብራቸው በገንዘባቸው በደማቸው በደለናቸው ከሆነ ሙሳማሐ መጠየቅ አለብን። ዛሬ ዱንያ ላይ ዲናር ድርሃም የማይጠቅምበት ቀን በፊት ማለት ነው። ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን አሉ? من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء አንድ ሰው ወንድሙን የበደለ ከሆነ በክብሩ ወይ ደግሞ በገንዘቡ ወይ በደሙ በሆነ ነገር فليتحلله منه اليوم زاري قلاقلو عفوتان يطيق ويكفلو مرتان كسو يطيق بهيوت كاله مارنو موتو كهونه دمو يبدلنو اكل دعاء درقلت قبل ان لا يكون دينار ولا درهم ገንዘብና ዲናርና ድርሃም በማይጠቅምበት ቀን ላይ ይሄ ቀን ከመውጣቱ በፊት يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته. يا بداي ملكام سرا يزو متكون الله فيت. نعم ملكام سرا يوصلال لتبدايوك يسطال. وإن لم تكن له حسنات ملكام سرا دمو كللو أخذ من سيئات صاحبه فهمل عليه يتبدايوك وانجل متانا سويو لا يتشانال عياذا بالله. ሰውየው ላይ ወንጀል ይተራቀምና ከዛ በኋላ ሚዛኑ خفيف ይሆንበታል። ከዛ ወጀሃነም ይሄዳል። عياذا بالله سبحان الله። የራሱን ወንጀል እኮ አለው መጀመሪያ ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. የራሳቸውን ወንጀል የበደሉትንም ያጠመሟቸውን ሰዎችን በደል ይሸከማሉ። በደል አብሶ ይዘው ይመጣ وقد خاب من حمل ظلما ظلم ይዘው ይመጣ አላህ ፊት ነገ ይከስራል። خاب خسر ትልቁን ظلم ሽርክ ظلم العبد لغيره ظلم العبد لنفسه እሱን እንኳን አላህ ሊምረውም ይችላል። أما ሰው መበደል نجد دها رجال لزان رسول عليه الصلاة والسلام حديث بخاري مسلم بزجبوا حديث مسلم بزجبوا حديث أبي هريرة من قالوا أتدرون من المفلس دها مالت ما ندون توق الله شو تيجي قرب صحابة من هذا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع دها بلو مالت بنيوست جنزب إكا إلى اللو سونو صحابة ملسة رسول عليه الصلاة والسلام قال إهينيون دهنة ساوني فلقوبت كياما كان دهنتنا إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة دهب له مالتك أمتي كياما كان صلاة الخمس سغدو يمتال رمضان صومو يمتال زكاة مسطال حج إلى آخره سرطو يمتالنا شقروا بدأي نبر ويأتي قد شتم هذا ይሄኛውን ሰድቦታል
وقذف هذا يوم بزمت ورفوتال وأكل مال هذا يزين سو دمو غنزب بلتوال وسفك دم هذا يزين دمو دم أفسسوال وضرب هذا يهن دمو قطقطوتال يندادو تبدا يمطال الله فيت ربي سل هذا لما قتلني كلهم الله حكم عدل ونضع الموازين القيامة ولا تظلم نفس شيئا بدل لما الله فيت قصاص فيؤتى هذا من حسناته الذي لبدلوا لسدبوا ملكام سراون يسطال صلاتون وهذا من حسناته رمضان يسطال زكاون حجون فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه يلبت إذا كفلوه كما جرسوا بفيت ملكام سراو كالك أخذ من خطاياهم يتبدوش وانجل يازنا فطرحت عليه سوي لا يطالال ثم طرح في النار كذا جهنم ورا والعياذ بالله هنا كسارة سرتو لسو ما سركب رمضان كم عدو بفيت كبدل ملاك قال لبنه ليلن قال رحمه الله ترك الكبائر الذنوب تلالك وانجل مراك فإن رمضان لمن دنه رمضان يكون لا يحصل به مغفرة الصغائر الذنوب إلا بتركها تلالك وانجل مراك على لبن رمضان مصومو مقومو وانجل يبسال تبلوال يا وانجلاتين متابسو تلالك وانجل سنرقنا الله جل وعلا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم تلالك وانجل راقو كتبالاتشو تنكر كراكاتشو تناندشون النات أفالاتشو علن النابس اللاتشو علن لزانو إمام مسلم رحمه الله بزقبو حديث أبي هريرة ملك تنيو عليه الصلاة والسلام من بلوال الصلوات الخمس أمسو صلاتوش عندون سجدن اسكاليلنيو والجمعة إلى الجمعة كأن جمعة اسك جمعة ما هكلي الله وانجلوش ورمضان إلى رمضان عند رمضان صومن اسك مجو رمضان يالله وانجل مكفرات يتابسالو يتاتبالو بالنزي صلاتوش صوموش نعم ما بينهن إذا اجتنب الكبائر سويو كتلالك وانجل كراكا سلازي رمضان بفيت توبة ما درقا لبن كتلكم كتنشم نعم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون نعم ليلن يو ترك الأعمال التي تؤخر المغفرة الله مرتان كنيا ودوهالا يميقو تتنقر متوالبن الله دايمرن يميكلكلو قردوش القروش متوالبن لمثالي كرفيا تلتب كالله ይሄን ማስተካከል አለብን ልባችን ንጹህ ሆኖ ነው ምንጣፋችን እንደምናጥበው ልባችን ከዛ በላይ እጥብ አድርገን በንጹህ ልብ ነው መቀበል ያለብን روى مسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس رسول عليه الصلاة والسلام من هذا يجنة بروج سمنتو يكفتالو يسنيو كننا يهمس كن فيغفر الله يمرا لكل عبد ليندن باريا لا يشرك بالله شيئا الله لا يمنم نقر ما قاره أهل التوحيد توحيد يالله سو الله يمروال إلا رجلا عند سو سكر توحيد الله شرك يسرام نقرقل أي مارلتم لا من دنه إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء بس سنة بوندو مهاكل تلالة تبالة كرفي الله حسد الله مكينة الله تلالة تبالة فيقال بالال الله إلال أنذروا هذين إن ذي سوج أقتواجي أسقيواتشو حتى يصطلح أي مارو سراجو ودلا يوطا يجنة بر تكفت مارت سنيونا هم السرا ودلا يوطال إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه ودى الله ملكام سرا يوطال هم السنة سنيو نعم سراجو ما يمار أيوطا ولا اللهم أي مراتشوم أبكى الله أنذروا هذين حتى يصطلحا أنذروا هذين حتى يصطلحا أنذروا هذين حتى يصطلحا النزولة أقويواتشو اسكيا سامرو رس طباچون كرفياچون اسكياقوم اسكيتارقو اسكيميا سامرو رس إلى الله جل وعلا إيه من على الشيخ قلت وهذا الحديث إيه حديث
إن لم يرد في شأن الصيام رمضان برمضان زوريا براس بايمتا لكن يخشى أن يكون صيام رمضان كذلك رمضان الله جل وعلا برمضان لا يمرن يكلا سراج لا يقبل المكلال كورفيا كان يا لمنم شريعوي مكنيات سويو لنا كورفبت يمنجلو منم شريعوي مكنيات سايرو سكر زنبل بدنيا مكنيات كاكورفلو جربا كستنو والعياذ بالله الله እንደዚህ ይላል ሌላኛው በአጠቃላይ ተርኩ الذنوب عموما በአጠቃላይ ወንጀል መተው خلي الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى الله مفراد አለብን ወንጀል ትንሽ ሳንርቅ መራቅ አለብን የወንጀሉን ቀድር ተውማት ያለብን ምናምፀውን አምላክ ማየት አለብን ለምን ወንጀል ካራቅን ትንሹንም ካራቅን فإنها أي وانجل حابسة للعبد باريون تاقدالج عن المسارعة للأعمال الصالحات في شهر رمضان برمضان والله ملكام سران داي سرا سويون سر تار قلف تارقوالج اسر بيت تكتوالج وانجل سويون قلف نميارقو حابسة تاسروالج للعبد إن دايروت ملكام سران داي سرا قرآن داي كرا ذكر داي ذكر تارقوالج الله من أعلى وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون وذكر به أنت نبيه يستوس به بالقرآن حزبوچن قلصصاچو أن تبصل نفس إيش نفس كما تاسر بفيت كما تاقدوا بفيت بما كسبت بسراچ وانجل كم يتقمات نجر بدنيا بآخرة كم نجا كم يادقات نجر انداسرة كم تتاسر بفيت كم استاسر بفيت وانجل يا سرال عند سوى الله كرس على مسال الله يرسوال يا أيها لا تكونوا كالذين نسوا فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون الله الرسول الله راساتشون أسرساتشو كم يتقماتشو لآخرة كم يسروا السرى أسرساتشو الجزاء من جنس الأمل قبل أن تبصى نفس بما كسبت ليس لها من دون الله سو يودمو تاسرو منم سايسرا الله في السكرب ردات اللوم ليس لها من دون ولي من ردات اللوم ولا شفيع أما لجم اللوم سويو الله زند سايسرا متى وونجلو مكنيات مسرات يلبت مروت يلبت فبذلك فليتنافس المتنافسون واستبقوا الخيرات هي سويه ايروتم تاسروا الله تاقدوا من ملكام مسرات يلبت سايسرا الله فيت كقبا الله يردهم اما لازم يلهم ايش ገንዘብ ሊኖረው ይችላል በገንዘቡ ከፍሎ መዳን ይችላል الله من عليه وان تعدل كل عدل بيزا بكفل مكفل ያለበትን ሁሉ ቢከፍል لا يؤخذ منها كسويه አይቀበልም الله ገንዘብ አይጠቅምም ሲጀመር يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في العرض جميعا ثم ينجي كلا إنها لظى مجرم يمطال يمنيال جنزبون ليجون بس باتك على زرمان زرون سطو راسو مدان جن كلا يلا من دزان نقر لا يؤخذ منها أولئك الذين أبصروا ليسوج طفتوال بما كسب وسرت وانجل يطفال لهم شراب مدد الله من حميم توقاسي هنا فيتنم قشيطو ميتن وعذاب أليم بما كانوا يكفر سيكدوت بنبرو وانجل أسامى مكراتم الله زغايتو الله جوال إيه قرآن أنكز مابراريا شيخ الإسلام رحمه الله قال شيخ الإسلام رحمه الله كما في مجموع الفتاوى أسرت مجلد صفحة 49 لاي وهذا البسلالة إيه متاقد على سويو كمل كامسرا متاقدو بما كسبت نفسه سويو بسر وانجل متاقدو متاسرو كمل كامسرا أي تحبس عما فيه نجاتها في الدارين بولدتها قر يمكمت نبت نقر نو يتاسرجو يميادنا السرا كمسرات نو يتاقدجو فإن المعاصي وانجل قال شيخ الإسلام
قيد اسرنا على وحبس اقدان على لصاحبها لسويو اسر بيتنا اقدا نتطالبتنا وانجل عن جولان في فضاء التوحيد بتوحيد ميدا لاي اندايت اتاتمو يدستا الله زن انس طمعنينا ارجعتا دستا بتوحيد ميدا لاي اندفلقه تشكركرو طمعنينا اركاتون اندات اتم يا رجوال هذا قيد وحبس لصاحبها عن جولان في فضاء التوحيد وعن جني ثمار أعمال الصالحة يمل كامسران وطيت انداي قدس يمل كامسرا وطيت دستان إركاتان انداغن لذان حب في الله الحب بالله لي مرقاقات ثقة إهنو اللونو ميتأرقو ميوزدو وانجل والذين كسبوا السيئات جزاء السيئة بمثلها مثلها وترهقهم ذلة وردتنا يا مطاو قال قلت وقد قال الله تعالى اللهم بلو الله إن الذين تولوا منكم كنانت يششوت جهاد لي يوم التقى الجمعان ولتو جماعوች ሙስሊሞችና ኩፋሮች ሙሽሪኮች በሚገጥሙ جهاد ላይ የሸሹ ሰዎች ትልቅ ወንጀል ነው التولي يوم الزحف የجهاد ጋር ወደ ኋላ ማፈግፈግ ለምንድን ነው ያፈገፈጉት انما استذلهم الشيطان شيطان ተጠራውቷቸው ነው شيطان መጥቶ እንትን አርጓቸው ነው ለምን ببعض ما كسبوا كفيل بسرت ወንጀል ፍሰራ شيطان መጥቶ ጨምርባል ይናወጣል ያሳስታል የበለጠ ولقد عفى الله عنهم ነገር ግን አላህ አፉ ብሏቸዋል እነዛ ሱሐቦች رضي الله عنهم إن الله غفور حليم الله مهرنا شا يهون أملاكنا الشاهد وينجل متو رمضان متوال وينجل كهلهم كتلك كتنش وينجل مولو بمولو ملاك مشان اللبن الله جل وعلا إندي وفقا إيه رمضان لباتشن أسدة حقد كمكينت كتلاتشا كشفن تلاتشا تلاكن لباتشن نسو أدرجن إيه رمضان اندي أدرسن دعاء يدرجن كدرسن دمو الله كدرسن دمو الله نيا مسجنن ملكام سرا مسرات يالبن مسرات يالبن من الصيام والقيام والقراءة والذكر والدعاء كلهم عبادة مسرات يالبن الله جل وعلا سرتو درسوت كميتك مسوت يدرجن وبالله التوفيق وجزاكم الله خيرا.